Hello guys, I hope you're doing good. ما عليناش، اليوم معروض ديال الغدا عند بنت خالة ماما حيمون ياشي، so let's get ready. صاحبي كيجيبو دغيا، شنو الحل؟ كاين بزاف. استنى نشرح واحد الكارو، الطريقة ديال الصدر ديال المراه. الصدر ديال المراة في شي شكل ماشي داك التعنكيش وما نعرف شنو تبقى. شنو سميتك؟ طبعا رشيد لانجي، شكون اللي ما كيعرفوش؟ فخر العرب اللي شرف الرجل المغربي والشمالي اينما حل وارتحال. المثليين كيكثروا ويجي ولد القايقه عليك، شوف بنادم لايحو تا هو. علاش انت لايحو؟ علاش كتبينو؟ وعلاش انت ناشرو؟ وعلاش كاع كتلوح هذا الفيديو؟ ولد القا انايا كندير هذا الشيء هذا يعني باش نحارب المثليين وكنحارب هذا النوع وكنحارب بزاف ديال هذا الشيء هذا اللي كيكون في الفيديو، وانا كنهضر عليهم. ماشي ولد القا انا اللي مصورهم، ماشي انا اللي كنت معاهم. انا ولد القا كندير محتوى نقي، يا ولد القا كندير الفيديوهات باش نحارب هذا الشيء هذا. ويجي بوصم يبقى عليك في ال commentaire، وعلاش كنت انت بنادم؟ هذا الشيء هذا اللي كنشوفوا فيه حنا، اذا انتم كيعجبوكم هذا الشيء هذا وكيعجبكم تفرجوا فيه. يعني بالنسبة للمثال هذا، من يجي ولدك ولا بنتك ولا ولي، المهم الاطفال الصغار، تعطيه التليفون يتفرج ويطلعوا له هاد النماذج ويتفرجها، يعني انت غيعجبك الحال واقيلا. الله يلعن يا ولد القا، انت هذا الشيء هذا كامل فرج واسكت. يعني انا حنايا كنحاربوا هذا الشيء هذا، انت غير طالع هابط في فيسبوك، دير j'aime ولا دير شي commentaire زوين ولا سير تمشي تقى ها. وهذا الشيء هذا كامل حنا كنديروا هذا الشيء هذا، كنحاربوا المثليين، وماشي غير انا اللي فيا الدواوه، بزاف الناس عندهم محتويات كيحاربوا هذا النوع هادو. ويجي وتلقى يبقى عليك في commentaire، وانت علاش ناشرهم؟ علاش دايرهم؟ يا تلقى ماشي انا اللي صورتهم، انا كنهضر عليهم، انا تيليسارجيتو وكنهضر عليه. يعني تجاو يا تلقى انت غير تفرج واسكت. وبنادم ما كيعرف حتى شي لعبه وما عنده حتى شي استفاده وما عنده حتى غرام ديال processeur من التليفون كيفاش يخدمو ما كيعرف له، ويجي تلقى يفهم عليك. وتلقى حنا كنحاربوا المثليين. دابا هاد النوع هادو اللي كنشوفوا دابا حنايا، انت منهم، ها كيعجبوك انت ابن هاد الفساد، تدخل عليهم انت تتفسد عليهم. وتلقى هادشي كامل حنا كنديروا فيديوهات على اساس باش نزيدو نبينو الشهرة بان هاد القوم هادو خصنا نحاربوهم، ماشي باش يزيدوا يطلعوا. راه هما اللي عايشين في هاد الوقت، هما اللي ولاو احسن منا يا ولد الحازق. ايوا هادشي اللي مقابلين حنا، نبقاو نحاربوا هادشي هذا والسلام. وانت يا ولد الحازق غندخل فيك الطيط.